شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ هذا معطر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. هذا معطر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. واللي ماشي الحيط الحيط، واللي ماشي عكس السير. شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. واللي ماشي الحيط الحيط، واللي ماشي عكس السير. شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات؟ في الشوارع في الحارات، واللي قاعد على الشات. في الشوارع في الحارات، واللي قاعد على الشات. والكل بيستنى شوفات، والكل بيستنى شوفات. سعاد، سعاد، وين انتي؟ ايوه حبيبي. سعاد، شوفي حبيبتي شو جبت لك، كل اللي طلبتيه، كل اللي طلبتيه، واحلى اشي شوفي شوفي كيف بياخذ العقل، مع خالص التقدير والمحبة. لعرسنا؟ لعرسنا. احلى سنسال ناعم جبت لك اياه من السوق الذهب. يسلموا ايديك حبيبي، بس هذا مش للعرس، هذا ليومي. لا بينفع للعرس، بالعكس ناعم كثير، لانه فستانك بيكون فيه بيكون فيه هيك. هلا بدك شيء بالعكس بدك شيء يكون ناعم. حبيبي انا استفسرت وحكوا لي لازم يكون شيء ناعم. حبيبي انا لازم اطلع مرستكه ومأنتكه. هذا هو، هذا انا صاحب المحل حكى لي هذا خصيصا للاستكه والانتكه. حبيبي مش عاجبني. بالعكس انت جربيه وبتشوفي كيف انت رح تفوتي في شعور الاستكه والمنتكه. يا حبيبي خلينا نستك. هلا ضل عندي لسه، هلا كنت اكتب في الليستا. هذه ليستا؟ هذه ليستا الاغراض الناقصه. بس قلت لك اياها الليستا الاولى، والليستا الثانيه جاي على الطريق، وهذه الليستا الثالثه. حرام عليكي، حرام عليكي، انا فلست ما ضلش معي ولا شيء، خايف ابيع بنطلوني، حرام عليكي. حبيبي يعني سوسو ما تحسسنيش اني عم بلبس للناس، انا بلبس الك انت وبرفع راسك انت، والكل بصير يقول يا مرت سوسو يا مدلع، يا مأستكة ويا مرنتكة. وعشان هيك يا حبيبي لازم اجيب فستانين للحفلة، وبتعرف اكيد كمان للماما رح اجيب الفستان. واحلى فستان للماما عشان بدي الماما كمان تأستك وتأنتك معك. وللتيتا الله يخلي لي اياها، ما بدي اياها تأستك وتأنتك معك. وخالتي اللي جاي من امريكا الله ياخذها ان شاء الله تأستك وتأنتك معك. وكمان حبيبي ما تنسى يعني منا كمان نجيب الكنادر تبعون كل فستان مع الاكسسوارز تبعون هون. بدي اجيب لك كل الكنادر اللي في البلد. المهم تعطيني استوكة، اعطيني استوكة، نشفتي لي هيك، استكيني استكة. حبيبي نعم. لازم احكي لك كمان اشي، التراشة بتعرف رح يجوا عنا، وانا ما بحب يكون البيت مش مأستك، لانه يعني ما فيش في رستكة من مرة ولا فيه اشياء حلوة. بعدين حبيبتي بيتكم بدوش ترستك وتنتك، بيتكم بده إعادة ترميم. من أول ما دخلت عندكم وانتم عمالكم بتحلبوا فيي حلب، بتحلبوا فيي حلب، حلب. نسينا للبيت، أنا عمالي بستنى باللحظة اللي آخذك فيه من البيت ونأستك ونأنتك يا حياتي. والذهب يا حبيبي لازم أجيبه اللي بتتذكر اللي بس اصحي تجيبي سيرة الذهب، اصحي تجيبي سيرة الذهب، شفطوني شفط، موتوني موت، صرت ماخذ 3 قروض عشانكم، 4 دفاتر شيكات صرت معبيهم، خلص مش قادر استحمل، الله يلعن ابو الاستكة على ساحة المنتكة، لا بدي استك ولا بدي امنتك. انا هيني حالي وطالع. سامي الكيس. يلا يلا. بالك بعجبنها المخدات الزهريات. إيه وليش ما يعجبنهاش؟ هي زهري لون عرايسي ما احلاها. ها. والله حكيت الا هي لبست على التخت. انفخ بالعرض، بالعرض، بالعرض. بالطول بالعرض عريسنا يهز الارض، بالطول بالعرض عريسنا يهز ما الارض. تقللش على لا يهز الارض ولا يهز الزفت الطين. بديش اتجوز، بديش اتجوز، بديش اتجوز، بديش اتجوز، بديش اتجوز، بديش اتجوز، حد يحكي معك، بديش اتجوز. يا زلمة شو في؟ شو صار؟ مش مناح على بعضهم، هي من جهة وامها من جهة، عمتها من جهة وخالتها من جهة. بديش اتجوز، بديش اتجوز. يا زلمة روح، هلكت بكره العرس. اسمع، ولا يروق ولا عباله، اذا بدكش نفرطها. لا لا لا، افرطها افرطها. لا يا صلاح، روح يا زلمة، كن محضر خير، العرس بكره، شو بده يقولوا اهل هالكيت عنا؟ يا زلمة هو بده يتجوز عشان اهلها ولا عشان الناس؟ خلص هذا حياته، هو يقرر بدك تتجوز ولا لا. انت كلي، انت بتحبها وهي بتحبك. بموت فيها. ها؟ ها؟ بموت في دباديها. ها؟ بسيح فيها. معناته بدك تتجوز، بدك تتجوز، بدك تتجوز. هي احنا امنا لك كل شيء، اتخذ وجهز. يسعد الله. والله ما انتبهت، انا شو قعدت انا؟ عجبك؟ ليش جبتوا لي اياه؟ شو بدك، من وين جبنا له؟ ما جاء. وما خفي كان اعظم. أيوة. فرجي شوف خل. لا لا لا، ترى هذه لي. ايوه. على مقاسي؟ على ولا بدي اموت عليك. ضل شي ناقصك الكيت، هي التخت والدبر والكرسي والدبرة. صحيح. والبدلة والقميص والدبرة، شو ضايل؟ الكندرة، الكندرة. كندرة. كندرة هذه بدلة سمراء. والله هاي مشكلة. معناته بدها كندرة هاي سمراء. ما فكرناش فيها احنا. الكيت بدلة سمراء، قميص اسود، قميص ابيض، بدها على كلا الحالتين بدها كندرة سوداء. من وين الكيت نجيب كندرة سمراء؟ كندرة سوداء، كندرة سوداء، كندرة سوداء. ها؟ اقول لك والله ما بدي معز عليك، يلا. على مقاسي. على مقاسك، احلى كندرة لاحلى عريس. ومبروك عليك. على مهلك، على مهلك، خليها هذا وبكره بتلبسها. انا مش عارف شو كان يصير فينا وانتم وقفتوش معي هذه الوقفة. يا زلمة انت اخونا حبيبنا، بس هيك تعال شوف، تعال شوف. شو هذا؟ خسنة. شو اللي ضل هالكيت نسوي؟ خلاص. وعريسنا الشباب، شيخ الشباب عريسنا، وعريسنا شيخ الشباب، شيخ الشباب عريسنا. وعريس. وكنت عزب داير ما يدور داير بين العزابة، داير بين العزابة. وقال لي عمي والجواز وامضي عين الشيطان، وامضي عين الشيطان، وامضي عين الشيطان. مهلك، شو على مهلك، على مهلك، عجبت علي. يا زلمة هذا عرسي مش ناس، عرسي. شو عرسك تخرب لي كندرة؟ يا.